في القرون الوسطى والعصور المظلمة التي هي عصور ازدهار المسيحية وسيطرتها، وجد عدد من الأساقفة وخدام الكنيسة الصالحين، ولكن الأغلبية كانوا منغمسين في الفسق والفواحش. يقول أحد خبراء شؤون الكنيسة التاريخية، متحدثا عن أحوال الأساقفة ومسؤول الكنيسة في القرنين السابع والثامن: كان هؤلاء الأساقفة حشدا من عبدة الدنيا والفسقة، الذين يسعون لإشباع الغرائز الجسدية وتحقيق الآمال. ويقول أحد أساقفة إيطاليا من القرن العاشر مبينا أحوال الكنيسة آنذاك: لو قاموا بتطبيق القوانين الأخلاقية على القائمين بأداء الطقوس الكنسية، لما بقي في الكنيسة سوى الأولاد فقط. وإن قاموا بتطبيق القوانين المتعلقة بأولاد الزنا، لوجب إخراج هؤلاء الأولاد أيضا من الكنيسة. فهذا القول يصور أوضاع الكنيسة في ذلك العصر، حتى ولو سلمنا بوجود المبالغة فيه. فإذا انتشرت الرذائل إلى هذه الدرجة، فإنه يصعب اتخاذ الخطوات اللازمة لتنفيذ القوانين على كل فاسق، ولكن الكنيسة كانت تضطر إلى معاقبة من ساءت سمعته واشتهر بمغامراته بين الناس. ومن أمثلة ذلك أن أحد الأساقفة في القرن الثالث عشر أنجب 65 ولدا من الزنا، فعزلته الكنيسة عن منصبه. وكثر عدد أولاد الزنا للأساقفة في أيام ازدهار المسيحية، لدرجة أن المعنى اللغوي لللفظ المستعمل للدلالة على ابن الزنا في اللغة الألمانية القديمة يعني ابن الأسقف. وبدعة الاعتراف بين يدي الكاهن التي أجازتها الكنيسة أيضا أسهمت في انتشار الفواحش إسهاما كبيرا. فكانت العادة أن يذهب المذنب إلى الأسقف مرة كل أسبوع أو شهر أو سنة، ويعترف أمامه بذنوبه تفصيلا ثم يأخذ منه البركة، وبهذا يغفر له جميع الذنوب. فقد شجعت هذه العادة الناس على ارتكاب المنكرات والفواحش من ناحية، وملأت جيوب الأساقفة وخزائن الكنيسة بالأموال الهائلة من ناحية أخرى. ومن ناحية ثالثة، انتهز الأساقفة فرص الاعتراف وخاصة اعترافات النساء، فاستغلوها لإشباع غرائزهم الجنسية. وكانت في الكنائس أماكن للاعتراف ينفرد فيها الأسقف بالشخص المعترف، وهكذا حدثت منكرات وأنواع مختلفة من الفسق التي استمرت حتى القرن التاسع عشر. ومن أهم العوامل التي جرت الأساقفة إلى الفواحش هي القيود الشديدة على زواجهم، فالقيود غير الفطرية من ناحية وعقائد الكفارة والاعتراف من ناحية أخرى جعلتهم ينغمسون في الذنوب. ورغم أن قصة انغماس الأساقفة في المنكرات قصة قديمة، إلا أن تسجيلها التاريخي بدأ في القرن الثامن، حين رفعت شكوى إلى البابا زكري بأن معظم شمامسة الكنيسة ومن يساويهم في المناصب لديهم 4 أو 5 عشيقات. وبمرور الزمن وصل الأمر إلى درجة أن الناس بدأوا يفكرون في الطرق التي يحمون بها بناتهم وزوجاتهم من أيدي الأساقفة، فقد كان الناس يصرون في معظم المناطق على أن يتمتع الأسقف الذي لم يسمح له بالزواج من الكنيسة بعدد من العشيقات، وذلك لكي لا يتعدى إلى بيوتهم ونسائهم. فسعد الأساقفة بهذا الاقتراح، وانتهزوا هذه الفرصة وأكثروا من العشيقات، لدرجة أن حكام الكنيسة أصدروا رخصة رسمية لإقامة العشيقات عند الأساقفة، وجعلوا لها رسوما مالية، واستمر العمل بهذه الطريقة قرونا. وكان لعشيقة الأسقف احترام في الحفلات والاجتماعات الشعبية يضاهي احترام الزوجة. وأصدر البابا الإسكندر الثالث قوانين صارمة تمنع الأساقفة من الزواج، ولكنه رغم ذلك أمر ممثليه ألا يتعرضوا لوجود عشيقة أو عشيقتين لدى أسقف حتى تسلم نساء منطقته من يديه. ولكن هذه الوسائل أخفقت في منع الأساقفة من التعدي على النساء، إذ لم يتركوا نساء أتباعهم وبناتهم إلى جانب عشيقاتهم، ولم تكن أمهات الأساقفة وأخواتهم أنفسهم بعيدين عن أيديهم، فما بالنا بالنساء الأخريات وبناتهن. يقول مؤلف كتاب تاريخ أوروبا مصورا هذه الحالة السيئة:
مضاجعة المحارم من النساء كانت قد انتشرت وتوسعت، لدرجة أن عددا من القوانين قد صدرت لمنع الأساقفة من أن يسكنوا مع أمهاتهم وأخواتهم. وقد طبقت هذه القوانين الشديدة بكثرة خلال الفترة التي تتراوح بين القرن السادس والقرن الثاني عشر، ولكن الكنيسة بدأت تتهاون في الأمر رويدا إلى أن صارت غرامة مضاجعة المحارم من النساء 5 شلينات فقط. قرر مجمع بالي الذي انعقد في 1431 بأن جميع رجال الدين المسيحي منغمسون في الزنا. ووجدت في القرن الخامس عشر في لندن بيوت دعارة خاصة للأساقفة ورجال الدين، وكانت في فرنسا خلال القرن السادس عشر آلاف من النساء العاهرات واللوطيين لخدمة رجال الدين المسيحيين. وكان التمتع بالعشيقات والتجارة بمناصب الكنيسة عادة رائجة ومنتشرة في كنائس أوروبا. واعترف البابا الإسكندر الرابع في أحد رسالاته الرسمية بأن الأساقفة يخربون الأخلاق بدلا من إصلاحها. وقال البابا جريجوري العاشر مخاطبا رجال الدين الذين شاركوا في مجمع ليونز الثاني: أنتم مدمرو أخلاق العالم. وقد أثرت أخلاق زعماء الدين وأعمالهم السيئة بالفعل في سلوك الشعب، وانعكست في حياتهم وعلى أساليب معيشتهم، فشاعت الفواحش والمنكرات واللواط بشكل خطير في جميع أنحاء فرنسا وإنجلترا في القرن الحادي عشر. ولم يكن من العيب أن تتاجر النساء الزائرات للأماكن المقدسة بأعراضهن، وذلك للحصول على مصاريف السفر والرحلة. وإرسال العاهرات بعدد هائل إلى فلسطين لخدمة المجاهدين المسيحيين في الحروب الصليبية في القرن الثاني عشر كان أمرا لا بد منه. ولم تستطع حركة الإصلاح الديني المعروف أن تحدث تغييرا في الأوضاع الأخلاقية هذه، بل إن الواقع أن حركة لوثر بعد أن فتر حماسها الأول هبطت بالمستوى الأخلاقي لدى أتباعه بدلا من أن تسمو به. والسبب في ذلك أن الحركة هذه بعد أن هدمت قيود الحياة الأخلاقية لم تتمكن من تقديم البديل، فكانت نتيجة ذلك أن انغمس الأساقفة البروتستانتيون أيضا في المنكرات رغم أنه أجيز لهم الزواج. يقول مؤرخ الكنيسة لي عن هذه الظروف الأخلاقية السيئة للكنيسة التي سيطرت مدة قرون بأنه ليست هناك ديانة أخرى تنافس الديانة المسيحية في أمور المنكرات والفواحش والتمتع بالعشيقات. ولذلك يجب أن نستحي في أن نعيب المسلمين في قضية تعدد الزواج. وبعد أن يذكر الأحوال بالتفصيل يقول معترفا: السجل التاريخي للقرون الوسطى يشهد شهادة قوية على أن حكام الكنيسة كلهم بصرف النظر عن مناصبهم كانوا منهمكين في أقبح أنواع الفسق، كما أنه يشهد على كون الكنائس في العالم المسيحي كلها غارقة في الفجور إلى أذنيها. بالإضافة إلى ذلك كان اللواط منتشرا في هذه الأديرة، ويشهد أحد الباحثين على أن معظم الرهبان كانوا يقضون أوقاتهم في الأكل واللهو واللعب، وأما بالنسبة لأديرة الراهبات فإنها لم تختلف عن مثيلاتها. يقول ليكي: كتابات مؤلف القرون الوسطى مليئة بأحوال ديرة الراهبات التي كانت تشبه بيوت الدعارة، وقد أكثروا من ذكر قتل الأطفال المولودين في هذه الأديرة. ويقول كولتون في كتاب آخر مستشهدا بأقوال المعاصرين: لم تختلف أديرة الرهبان والراهبات المتعددة كثيرا عن بيوت الدعارة العامة. وقد قرر المجمع الكنسي الأعلى في القرن الثامن بأن ديرة الراهبات في وضع شيوع الرذائل العام، ورأى المجمع الآخر بأن محاولات إصلاحها قد أخفقت. وقد اعترف البابا أنوسنت الثالث بأن كثيرا من أديرة الراهبات تسببت في تلويث الأخلاق في المنطقة المحيطة بها، وكانت بعض هذه الأديرة تستعمل لإشباع الغرائز الجنسية لأهل الكنيسة أنفسهم. ولكن بعضها الآخر أخذ هوية بيوت الدعارة العامة، حيث كان يديرها الرهبان والراهبات معا، وأحيانا كبار رجال الكنيسة والبابا أيضا، وكانوا يقدمون فتيات الكاتدرالية هدية للحكام الكبار. وبالإضافة إلى ذلك
كانت هناك ضرائب على بيوت الدعارة المقدسة بإذن البابا وعلمه. ففي عصر البابا سكتس الرابع، الذي عرف بكونه مصلحا متشددا بين الكاثوليكيين، كان يتم تحصيل مبلغ 10,000 جنيه إنجليزي ضريبة سنوية من هذه البيوت. وظل عدد الرهبان والراهبات الفسقة في تزايد في كل العصور، واشتهرت بعض الأديرة بالسمعة السيئة، كما أن بعض الرهبان سجل اسمه في التاريخ بهذه الوسيلة. فقد ثبت رسميا عن الراهب أيبوت المشهور بإسبانيا في القرن 12 أنه امتلك 70 عشيقة. وفي العصر نفسه كان لرئيس الدير المشهور في إنجلترا 17 ولد زنا في قرية واحدة. لم يكن أحد بعد عصر الرسل وحواري عيسى عليه السلام يعتبر زعيما للمسيحيين، وإن كان الأساقفة في بعض المراكز المسيحية يحتلون المناصب. وأما الفكرة الملوكية للرئاسة فقد وجدت بعد اعتناق قسطنطين المسيحية، حيث اعترف بزعامة الملك الرومي الدينية، وكذلك اعترف بزعامة الأساقفة الكبار في روما والقسطنطينية والإسكندرية وأنطاكية وأورشليم. وبمرور الزمن بدأت الكنيسة الرومانية وزعيمها يحتلان مكانة أكبر، وأسهمت في ذلك بعض الأحداث التاريخية. أضف إلى ذلك أن الكنيسة الرومانية اعتمدت على الادعاء بأن الرسول بطرس مؤسس هذه الكنيسة، رغم أن مجيئه إلى روما لم يثبت تاريخيا. وكان الكاردينال في البداية يطلق على أي أسقف، وخاصة أساقفة الروم. وحين ازدادت سلطة البابوات وقوتهم في حوالي القرن الثامن، أحسوا بحاجتهم إلى المساعدين، فأوجدوا منصب الكاردينال أو الأسقف الأعظم. ويسكن الكرادلة عادة في مقر البابوية الرئيسي، وهم يساعدون البابا في شؤون الكنيسة والأمور الإدارية، ومن مسؤولياتهم انتخاب البابا الجديد من بينهم. يعد البابا وفق العقائد المسيحية خليفة للمسيح، ويعد الكرادلة خلفاء للرسل والحواريين. أعد القائمون على أمور الكنيسة الرومانية وثيقة منسوبة إلى الملك قسطنطين، وسموها هبة قسطنطين. وعين الملك وفق هذه الوثيقة الأسقف الرومي رئيسا أعلى لمستعمراته الأوروبية، يتولى شؤونها الدينية والدنيوية. ثم ظهرت وثيقة أخرى وهي تعرف الآن بفتاوى الإسيدور المزيفة، وتنسب إلى قديس القرن السابع الإسيدور، وتشتمل على قرارات أساقفة الروم القدماء وأوامرهم وفتاواهم ورسائلهم، ومعظمها مزيفة. فقد اعتبر فيها الأساقفة أرفع من أن يحاكموا على أيدي الحكام الدنيويين وفي محاكمهم الدنيوية، وخاصة الأساقفة الرومان، فلهم سلطات خاصة. وظلت هذه الوثائق تعتبر مقدسة وصحيحة قرونا طويلة، ولعبت دورا كبيرا في إعطاء السلطة الكبرى للكنيسة الرومانية وزعمائها. وبعد زمن ليس بقليل، اجترأ الباحثون على أن يكشفوا عن حقيقتها، وأن يصرحوا بأنها مزيفة، وقدموا بصدد ذلك أدلة لا يمكن ردها. فاللغة اللاتينية المستخدمة فيها على سبيل المثال لغة القرنين الثامن والتاسع، بينما يدعى أنها تشتمل على الأوامر والفتاوي من العصر الذي يتراوح بين القرن الثاني والقرن الرابع. ثم إن العبارات المقتبسة من الكتاب المقدس المذكورة في هذه الوثائق أخذت الترجمة اللاتينية التي لم تكن موجودة قبل سنة 400. وبالإضافة إلى ذلك، هناك رسائل في هذه الوثائق منسوبة إلى شخصيات القرن الثاني، وهي موجهة إلى الشخصيات التي عاشت في القرنين الرابع والخامس. فالبديهي أن هذا التزييف لم يتم إلا على أيدي كبار الكنيسة، الذين اعتمدوا على الكذب والخديعة ليكسبوا السلطة الدنيوية والروحانية. لا أحد يعتبر هذه الوثائق أصلية وصحيحة، وذلك بفضل الأدلة والبراهين التي أوردها الباحثون، ولكن هذه الوثائق المزيفة ظلت وسيلة لتقوية الكنيسة الرومانية ودعم نفوذها السياسي، حيث اختار أساقفتها لقب البابا لأنفسهم، رغم أن هذا اللقب كان يطلق على كل أسقف.
وكان الزعماء الكنسيون بالقسطنطينية يعتبرون أنفسهم مساوين لزعيم الكنيسة الرومانية، وكان قد تم الاتفاق على هذا في مجمع فلقيدونة المنعقد في 451. ولكن تقرير هذا المجمع الذي أرسله الرومان بإشارة من البابا ليو الأول إلى فرنسا، جاء فيها كذبا أن أساقفة القسطنطينية الإغريق قد اعترفوا بزعامة الكنيسة الرومانية العالمية. وعملية التزييف والتزوير لم تنتهي إلى هذا الحد، فقد استمر فيها الباباوات الرومان لتوسيع سلطتهم الدنيوية ونفوذهم. فقد أعد البابا أسطيفان الثالث وثائق مزيفة للحصول على المساعدة ضد أعدائهم من الملك الفرنسي بيبين وابنه شارليمان لامتلاك الإقطاعات عن طريقها. وقد أرسل إلى الملك بيبين المتدين خطاب على زعم أنه خطاب من الرسول بطرس الذي كتبه من الجنة للملك. واستطاع البابا أسطيفان نتيجة هذا الخداع أن يحتل 23 مدينة إيطالية مع القرى المجاورة لها. وهكذا أسست سلطة البابا الرومي الدنيوية والروحانية على المكر والخداع، وظل الباباوات يمارسون هذه السلطة على أساس الكذب والخديعة. فاعتبر البابا في أول الأمر وارثا لبطرس، ثم جعل نائب المسيح، وقيل أيضا إنه بهذه الصفة معصوم عن الخطأ. وبناء على هذه السلطة المادية والنفوذ الروحاني، حكم الباباوات الأقوياء على الملوك أيضا، فقد عزل البابا جريجور السابع الملك الألماني هنري الرابع، وذلك لأنه حاول الخروج عليه. فاضطر الملك أن يطلب العفو منه، فذهب إليه حافيا لابسا ثيابا عادية، ويقال إنه ظل واقفا على باب قصر البابا 3 أيام، ولم يرجع إلى الحكم إلا بعد العفو. وكذلك حين اشترأ ملك إنجلترا جون على الاختلاف في الرأي مع البابا آنوسنت الثالث، أجبره البابا على أن يسلم إكليله لممثله، ثم يعلن اتباعه للبابا ويسترد إكليله مرة أخرى. وقد قال هذا البابا بعد أن احتل المنصب: مكانة وارث القديس بطرس بين الرب والناس، فهو تحت الإله وفوق البشر، وهو يحكم الجميع ولا يحكم عليه أحد. زاد طمع باباوات القرون الوسطى في السلطة والأموال، كما ظهر صراع طويل بينهم وبين الملوك فيما يتعلق بامتلاك السلطات، وكان الباباوات ينتهزون جميع الفرص للحصول على الأموال، حتى إنهم كانوا لا يتورعون عن بيع المناصب الكنسية. وقد ارتكبت الجرائم المتنوعة، ومنها القتل في سبيل الحصول على منصب البابا، ولجأ البعض إلى أقبح صور الخداع للحصول على المنصب. فكان سيلتأني الخامس بابا الكنيسة الرومانية قبل بونيفاس الثامن، فخطط بونيفاس لأن يصبح بابا، وركب أنبوبة خفية في غرفة البابا سيلتاء، وبدأ يرسل أصواتا سماوية ليقنعه عن الاعتزال عن المنصب، واستمر يفعل ذلك إلى أن اعتزل سيلتاء وتمكن بونيفاس من المنصب. ادعت الكنيسة الرومانية بأن نور الروح القدس يهدي الكرادلة في اختيار البابا، ولكن الذي حدث مرارا هو أن الكرادلة فضلوا لمعان الذهب على هذا النور المزعوم، وانتخبوا البابا الجديد بعد أن جلبوا الأموال منه رشوة. فقد انتخب البابا جون 19 بعد أخيه بنديكت الثامن دون استحقاق، وبمخالفة لوائح الكنيسة، حيث لم يكن جون أسقفا، فقد دفع مبلغا هائلا للحصول على هذا المنصب. وكذلك اشتريت البابوية لبنديكت التاسع على أساس الرشوة، وبنفس الحيلة انتخب الكاردينال الأسباني بورجيا بعد وفاة أنوسنت الثامن، ولم يكن من الإمكان أن يصبح البابا، وذلك لأن معظم الكرادلة الإيطاليين لم يكونوا يؤيدون انتخاب شخص غير إيطالي. ورغم ذلك، نال معظم أصوات الكرادلة على وعد منه بأن يمنحهم مناصب كنسية ذات منافع مالية وإقطاعات واسعة، فصار البابا واتخذ لنفسه لقب الإسكندر السادس. تقول دائرة المعارف الكاثوليكية: انتخب البابا، ولم يتم ذلك إلا بعد اتخاذ أحد أشكال الرشوة. وقد لعب هذا البابا دورا أساسيا في انتخاب أنوسنت الثامن، واشترى أصوات الكرادلة الآخرين على أن يعوضهم البابا بفضله وعطاياه.
وحصل في تاريخ الكنيسة أيضا أن انتخب عدد من الباباوات، ولم يعترف بانتخابهم بسبب الرشوة والخديعة والمكر، أو بسبب المشاجرات والقتل. وظهرت فكرة معارض البابا من الانتخابات المشكوكة في صحتها، فالبابا الذي كان يفوز وينتخب يسلم بسلطته، وأما الذي كان يتمكن من هذا المنصب بتأييد عدد قليل من الناس يعزل عن منصبه، فهذا كان يسمى معارض البابا. فقد ظل معارضو البابا يحكمون أكثر من نصف قرن خلال فترة قرن واحد، وذلك قبل انعقاد المجمع الليتيراني الثالث. فوجود معارضي البابا لهذه الفترة الطويلة يدل على دور الطمع والخديعة والخيانة، وعدم الثقة الذي أثر في عملية انتخاب الباباوات. ونشأ انشقاق عظيم آخر نتيجة انتخاب أربنا السادس وكليمنة السابع، والذي كان الفصل بين الكنيسة الشرقية والكنيسة الغربية سنة 1054. يسجل لنا التاريخ أن الباباوات المتحاربين فيما بينهم كانوا يتبادلون السب واللعن، ولوحظت هذه الظاهرة حتى سنة 1417. فصار المسيحيون متحيرين في هذا الأمر، فمن هو المؤيد بالروح القدس من هؤلاء الباباوات؟ وقبل هذا الزمن كان الباباوات يقيمون في إحدى مدن فرنسا، وكانوا يتبعون ملك فرنسا بدلا من ملك الروم، كما أنهم ظلوا ينوبون ملوكها بدلا من نيابة الروح القدس وبطرس أو المسيح، وتسمى هذه الفترة من الزمن بأسر بابل. والمطالعة في طرق حياتهم وعيشهم توضح أنهم لم يكونوا أقل درجة في عبادة الدنيا وحب المال من الملوك والأمراء الرومان القدماء، وربما كانوا أعلى درجة منهم في هذه الأمور. يقول أحد مؤرخي البابوية ذاكرا أخلاق كرادلة البابا أنوسنت السادس: عاش الكرادلة حياة ترف، ولم تكن تناسبهم هذه الحياة، وكان كثير منهم مولعين بلعب القمار، لدرجة أنهم كانوا يربحون أو يخسرون آلافا من النقود في ليلة واحدة. يقول المؤلف المذكور آنفا: زادت سلطة الكرادلة وكبار أعوان البابا وطمعهم في زمن البابا سكتس، ولم يكن في وسع البابا الجديد أنوسنت الثامن أن يرفض مطالباتهم حتى ولو تمنى ذلك. ولأجل ذلك ترك الكرادلة ليفعلوا ما يشاءون، وانهمك هو نفسه في جلب الأموال وجمعها، فأوجد في سبيل ذلك المناصب الجديدة، وباع هذه المناصب بمبلغ يصل إلى آلاف الآلاف. ويعتبر بينيدكت التاسع من أبرز المشتغلين في بيع المناصب وشرائها، فقد باع منصب البابا نفسه لأنه كان يريد أن يتزوج من حبيبته، واستعد أن يترك البابوية لأجل ذلك. ولكنه جمع قبل أن يفعل ذلك أموالا هائلة، فباع هذا المنصب لأحد أفراد أسرته الراغبين فيه، ثم رجع إليه حين لم يتمكن من الزواج. وكانت الحرب بين بابا الروم وأسقف القسطنطينية في أمر السلطة والنفوذ محتدمة، ولكن البابا جون التاسع عشر رضي أن يجعل أسقف القسطنطينية أسقفا عالميا مقابل مبلغ كبير. وكذلك وعد البابا الإسكندر السادس أمام أعوانه قبل التمكن من هذا المنصب بأنه لن يبيع المناصب، ولكنه حنث بوعده بعد نيل المنصب، وعين الكرادلة الجدد، وأخذ منهم آلافا من الجنيهات الإنجليزية. ويقال أيضا إنه قتل 2 من الكرادلة بالسم حتى يحصل على ثروتهما. والبابا بونيفاس التاسع لم يبع المناصب فحسب، بل باع التوقعات والأفضليات، وهي المناصب المتوقعة في حالة المستقبل. ففي مرض أحد كبار الكنيسة كانوا يبيعون منصبه لأحد المرشحين بمبلغ كبير من المال، ولكن حينما كان يدفع شخص آخر مبلغا أكبر للمنصب نفسه، كانوا يلغون التوقع ويعينون هذا الشخص تحت مسمى الأفضليات. وكانت الحقيقة تظهر عند موت صاحب المنصب، حيث يحول هذا المنصب إلى الذي دفع مبلغا أكبر بدلا من الذي اشتراه في البداية. وقد اعترفت دائرة المعارف الكاثوليكية بأن البابا جوليس الثالث بالإضافة إلى قصر البابا الشخصي بنى قصرا شامخا لنفسه. ويروى أن كرادلة سكتس الرابع
كانوا مولعين بالحفلات والصيد ومسابقات المقامرة، ولذلك صارت روما أكثر البلاد شهرة في الترف. وكان البابا ليو العاشر أبعد الناس عن الروحانية، حيث رغب في الدنيا وانغمس في جميع أشكال اللهو واللعب. ولذلك انعقدت مجالس الموسيقى والمسرحيات الكوميدية كثيرا في الفاتيكان في عصره. وكان من العادات الغريبة والمحبوبة لديه تقديم لحوم الحيوانات المحرمة مثل القرد والغراب في الحفلات، وكانت هذه اللحوم تطبخ حتى يأكلها الضيوف دون أن يعرفوها. يذكر التاريخ بأن جوليس الثالث أيضا كان من المولعين بالحفلات الكبيرة والصيد ومصارعة الثيران والمسرحيات الرخيصة ومجالس المقامرة. ومن بين مظاهر الاحتفال باليوم الذي تمكن فيه من السلطة البابوية، كانت تقدم تماثيل مزينة لآلهة الروم القديمة. وحين تولى الإسكندر السادس البابوية، مدحه الشعراء مدحا جعله أعظم رتبة من الملك جوليوس سيزار. ولم تكن أوضاع الكرادلة تختلف عن أوضاع البابوات هذه، فيقول الدكتور باستور متحدثا عن كرادلة القرن الخامس عشر بأن القلة منهم فقط كانوا جيدين، ولكنهم ظلوا ضعفاء بين الأغلبية الطامعة في الدنيا. وكانوا يسكنون في القصور الشامخة ويقامرون وينغمسون في جميع ما ينهمك فيه الملوك، وكانت أموالهم لا تعد ولا تحصى، وكان بعضهم يقيم مأدبات تشبه الأحلام والمغامرات. خطط البابا سكتس للحصول على 100,000 جنيه إنجليزي سنويا، فعين أحد أبناء أخيه كاردينيالا، ولكنه حين مات بعد سنتين كان عليه دين 500,000 جنيه إنجليزي. والسبب في ذلك أنه أسرف في شراء ملابسه، وكانت مصاريفه على حفلات الترف والفرح هائلة جدا. يشتهر البابا أنوسنت الرابع أيضا بهذه المغامرات الدنيوية، فقد استغل سلطة الكنيسة لجمع الأموال بطرق غير شرعية من جميع أنحاء العالم المسيحي. يقول مؤرخ الكنيسة معلقا على شخصية البابا بونيفاس التاسع: كانت أهدافه دنيوية خالصة، ولم يكن يبالي بفوائد الكنيسة. وفرض كثير من البابوات الضرائب على الناس ليعيشوا عيشة الترف، وليوفروا للكرادلة وكبار أعوانهم هذه العيشة. يقول المؤرخ السابق في مكان آخر: كانت أوروبا كلها تئن من نهب جامع الضرائب البابويين. وحينما ضاق بهذه الظروف أحد الأساقفة الأسبان صرخ قائلا: تتسلط على الكنيسة ذئاب، وطعامهم دماء الأغنام المسيحية. اخترع البابوات وأعوانهم طرقا غير الضرائب والكفارات وبيع المناصب الكنسية لامتصاص دماء الأغنام المسيحية. وقد جاء البابا جريجوري الأعظم بطريقة روحانية مدهشة، فقد كان يقول للأغنياء بأن نهاية الدنيا قد حانت، ولا يمكن أن ينتقل إرثكم إلى الأجيال القادمة، ولذا من الأحسن أن تبيعوه للكنيسة بأسعار رخيصة. فأصبح بفضل هذه الحيلة الفذة أغنى الناس في أوروبا وأكبرهم في ملك العبيد. وبيع صكوك الغفران أيضا من الحيل التي استغلت لجلب الأموال من الناس، فكانت هناك كفارات لمختلف الجرائم والذنوب. ورغم أن الكتاب الكاثوليكيين يدعون أن البابا لم يكن يشارك في هذه التجارة مباشرة، إلا أننا نجد أنها استمرت طوال عصر البابا ليو العاشر والعصور السابقة. وهذه هي الظاهرة التي حضت لوثر على الثورة وبدء حركة الإصلاح، فقد احتج لوثر على بيع صكوك الغفران على أيدي ممثل البابا ليو العاشر، وذلك لبناء الكنيسة المركزية وتزيينها. وكانت ظواهر جلب الأموال ونيل الجاه من الأسباب الرئيسة للحروب الصليبية أيضا، فقد قال البابا أربن الثاني مشجعا الأمراء وفرسانهم في الحرب الصليبية: ثروة أعدائكم تتحول إليكم، وتحرمونهم من خزائنهم. وكان الدافع الثاني الرئيس لهذه الحروب استخدام الجيوش التي تجمعت لمحاربة المسلمين ضد الكنيسة اليونانية والتغلب عليها. وفي القرن الثاني عشر قدرت ثروتهم بثلث أراضي ألمانيا وخمس أراضي إنجلترا. وفي سنة 1250 كان دخل البابا من الضرائب أكثر من دخل ملوك أوروبا،
بينما الأموال التي جمعت من إنجلترا فقط كانت تزيد 3 مرات على دخل ملك إنجلترا. فرفع مارتن لوثر وزعماء حركة الإصلاح الآخرون صوتا ضد هذه الظواهر وحاولوا إزالتها، ولكن البابوات والكرادلة ظلوا خلال هذه الحركة وبعدها يجمعون الأموال والثروات الدنيوية. ويخبرنا التاريخ بأن عددا كبيرا من البابوات استغلوا أشكالا أخرى للخيانة، وهي تنم عن الإساءة في استعمال الذات، كما أنها تتمثل في تشجيعهم على بيع الأشياء الدينية المزيفة ومخالفة العهود واقتراف محاداة الأقارب. جعل البابا بونيفاس الثامن سنة 1300 عام المهرجان، وأعلن أن كل من يزور روما هذه السنة يغفر له ويستحق صك الغفران، فاندفع الناس وقدموا نذورا كثيرة. ولم يتوقف الأمر إلى هذا الحد، فقد بدأت تجارة الأشياء التذكارية الدينية، فبيعت قطرات دم المسيح المزيفة، والخشب الذي صلب عليه، وثياب مريم وشعرها، وزجاجات صغيرة مليئة بلبنها، وأشياء أخرى منسوبة إلى القديسين. ثم أعلن البابا بونيفاس التاسع بأن الناس الذين يسكنون في مناطق بعيدة إذا دفعوا أجر الذهاب إلى روما والإياب منها لمندوب البابا، فلا يجب عليهم الحضور إلى روما، لأنهم يستحقون الغفران والبركة في بيوتهم. وكذلك احتفل البابا الإسكندر السادس بعام يوبيل، وجمع فيه مبلغا هائلا من الأموال التي ذهبت في النهاية إلى خزائنه الشخصية. ولم يهتم عدد كبير من البابوات بعهودهم ومسؤولياتهم الأخلاقية، فالبابا أنوسنت الثالث اتفق مع أم الأمير فريدريك الذي لم يصل إلى سن البلوغ على أن يكون وليا له مقابل 30,000 جنيها سنويا. وبعد وفاة الملكة حدث أن الألمان والفرنسيين هجموا على مناطق فريدريك الطفل، فلم يتحرك هذا البابا ولم يدافع عنه، بل إنه شجع المهاجمين، وقال مبررا عمله هذا: القسم للرضيع لا يوجب شيئا. وأما ما فعله البابا أنوسنت الثامن فهو لا يعد شيئا إذا قورن بهذه الخيانات، حيث أنه وعد عند انتخابه بعدم تعيين الكرادلة الآخرين. ولكنه حين تمكن من السلطة البابوية عين 5 من الكرادلة علنا و3 سرا، وكان أحدهم ولد الزنا والثاني ابن 14 سنة، وبهذا ارتكب جريمتين: جريمة مخالفة الوعد وجريمة استخدام السلطة غير المشروعة. ثمة أمثلة أخرى كثيرة لاستخدام البابوات سلطاتهم استخداما ينافي القوانين الكنسية المسيحية، فقد ارتكب هذا البابا نفسه جرما في قضية الأمير جم. فعندما توفي السلطان محمد الثاني وقعت بين الابنين بازد وجم حرب على مسألة السلطة والملك، وانهزم جم في هذه الحرب وفر إلى جزيرة رهوديس ولجأ إلى الفرسان المسيحيين. وأما بازد فقد قبل أن يدفع للفرسان 45,000 جنيه سنويا حتى يبعد جم عن الملك، وجعل هؤلاء الفرسان الأمير جم أسيرا بدلا من أن يجعلوه ضيفا. ورغب كثير من الحكام في هذا المبلغ الهائل، وكان حكام فرنسا وأسبانيا وهنغاريا من بين الراغبين الطامعين، ففاز به حكام فرنسا. ولكن لم يتمكن أحدهم من الحصول على مال البابا من وسائل وسلطات، فوعد البابا هؤلاء الفرسان بأن يجعل رئيسهم الكاردينال من جانب، ومن جانب آخر وعد ملكة فرنسا بالنيابة بأن يزيل العائق في طريق زواجها على أن يسلم له الأمير جم. وفعلا تحقق له ذلك، فهذا أسوأ مثال للخيانة التي ارتكبها الحكام والأمراء والكرادلة، ولا سيما البابا نفسه. يقول المؤرخ المسيحي كريت معلقا على ذلك: لا يوجد حادث آخر غير هذا أدل على الوضع السيء المعيب لهذا العصر. والكرادلة الذين عينهم البابا سكتس الرابع مثال واضح من أمثلة استخدام السلطة الخائن. فقد كان أكثر هؤلاء الكرادلة عبدة الدنيا، كما أنهم كانوا منغمسين في حياة اللهو واللعب، والبعض الآخر كان لهم عشيقات وأولاد زنا تعرفهم روما معرفة جيدة.
فالواقع أن مظاهر الخيانة واستخدام السلطة غير المشروع وبيع مناصب الكرادلة ومناصب الكنيسة الأخرى ومنح الإقطاعات والمنافع المادية، هذه المظاهر لا تقتصر على عصر دون عصر، فقد وجدت في عصور كثير من البابوات. كان الكرادلة وكبار مسؤولي الكنيسة الذين دفعوا الرشوة لنيل مناصبهم يستغلون هذه المناصب لكسب المنافع المادية بوسائل مشروعة وغير مشروعة، وقد كسبوا أضعاف المبالغ التي دفعوها رشوة. فكانوا ينتهزون جميع الفرص لجمع النذور من عامة الناس وأخذ الرشوة من الحكام الدنيويين لتحقيق أغراضهم. ولذلك أمكن للملوك أمثال الملك هنري الثاني أن يدفع رواتب شهرية لكبار الكرادلة بالإضافة إلى عامة الأساقفة حتى يديروا أمور الكنيسة وفق أغراضه دون مراعاة الشروط والقوانين. ولهذه الظاهرة أيضا أمثلة كثيرة. جعل البابا ليو العاشر أحد أصدقائه كاردينال لأنه كان يوفر للبابا المسرة والسعادة بمسرحياته الكوميدية. وقد عين إنوسنت الثامن أيضا أحد أختانه في منصب الكاردينال. واشتهر آخرون كثيرون بمحاباة الأقرباء مثل أربنا الثامن وبونيفاس التاسع ومارتن الخامس وكيليكستوس الثالث وبيوس الثاني. جعل كيليكستوس الثالث ابني أخيه كاردينالين وكان عمرهما حين ذاك 20 سنة ولم يكونا يستحقان هذا المنصب. وكان البابا جوليوس الثاني مشهورا بتوفير المناصب ومنحها بالرشوة. وجعل البابا جوليوس الثالث صبيا كاردينال وكان عمره إذ ذاك 17 سنة فقط، وقربه إليه لدرجة أن الناس بدأوا يقولون علنا إنه ابن البابا النغل. وقد تكون هذه التهم صحيحة، فقد أخذ البابا هذا الولد من السوق وجعله أولا خادما، ووفر له من الكنيسة دخلا شهريا يصل إلى الآلاف إلى أن جعله كاردينالا. وتعترف دائرة المعارف الكاثوليكية بهذه الحقيقة حيث تقول: كان البابا جوليوس الثالث مصابا بمحاباته الشديدة للأقارب. وجعل البابا جون العاشر طفلا أسقفا أعظم، وذلك لتحقيق غرضه من أحد الأمراء. وتقول دائرة المعارف الكاثوليكية إن سن هذا الطفل كان 5 سنوات فقط. وحين عين الإسكندر السادس أخا لإحدى عشيقاته بمنصب الكاردينال، بدأ الرومان يطلقون عليه كاردينال التنورة التحتانية، وهذا الكاردينال صار البابا فيما بعد. وقد أنفق أربنا الثامن الخزينة كلها على أقربائه وأفراد أسرته، واعترفت دائرة المعارف الكاثوليكية بمحاباته للأقارب، كما أنها تسلم بمحاباة جون الخامس عشر للأقارب بقولها: كان فيه ميل شديد إلى العطف على أقربائه. ويعد سكتس الرابع أيضا من الباباوات المشهورين بمحاباة الأقارب. يقول كريت: عدد كبير من الباباوات يشتهر بمحاباة الأقارب غير المشروعة، ولكنه كان مصابا بمحاباة الأقارب لدرجة مخزية. وكذلك يقول باستور مسلما بمحاباة البابا الإسكندر السادس الصريحة للأقارب: لم يهتم الإسكندر بأي شيء إلا بتطوير أسرته. وجدت لدى الباباوات صفات أخرى غير التي مضى ذكرها، فقد تمكن كثير منهم من منصب البابا بالظلم والقتال وسفك دماء أعدائهم خلال سلطتهم من خلال عمليات القتل والإبادة. وشهد التاريخ جثث الموتى الكثيرة على أرض الكنيسة، كما أنه شهد أن الغالبين على الأمر يظلمون المغلوبين. يقول ملمن: حصل الكثير على منصب البابا بالجرائم، وأخلي بالقتل عدة مرات. فقد رفع أسقفان بعد انتخاب البابا ديماسيس شكوى رسمية إلى البلاط الملكي بأنهم رأوا 137 جثة على أرض الكنيسة خلال المشاجرات الانتخابية. وحين توفي الملك أوتو الثاني مؤيد البابا جون الرابع عشر، سقط جون في أيدي أعدائه، فعزلوه عن المنصب وعينوا بونيفاس السابع في منصب البابا، وألقوا جون في السجن، ومات هناك جوعا أو بالسم. وقبل هذا تمكن جون الثالث عشر من منصب البابا بتأييد الملك أوتو الأول، فثار الناس عليه وسجنوه، وذهبوا به إلى خارج روما.
يقول المؤلفون المسيحيون المتشددون بأن سبب الثورة هو أن جون كان يريد أن يحد من سلطة طبقة من الأمراء الرومان، ولكن المؤرخين المحايدين يخبروننا بأن السبب وراء ذلك كان طمع البابا ومحاباته للأقارب. ورغم ذلك يعده المسيحيون الأصوليون البابا الصالح، وذلك لأنه ظل بريئا عن تهمة الفسق والزنا. تذكر دائرة المعارف الكاثوليكية قصة عزله عن المنصب ورجوعه إليه مرة أخرى، ولكنها غضت النظر عن ذكر ما فعله مع الأعداء بعد ذلك. ومن أمثلة القسوة ما يروى عن البابا اسطيفان السادس، فقد تولى قبله البابا فرموسوس بتأييد الأمراء الألمان وعونهم، وأما اسطيفان فكان ينتمي إلى حزب الأمراء الإيطاليين. فحين تولى اسطيفان المنصب بمساعدتهم، أمر بإخراج جثة فرموسوس من القبر، ووضعت على سرير البابوية وأجريت له محاكمة، فقطع عقابا له، ثم سلمت الجثة لجموع من الناس حتى يجروها في الشوارع ويلقوا بها في البحر. وكذلك قبل أن يتولى البابا اسطيفان الثالث هذا المنصب، اجتمع جماعة من الأساقفة والأمراء وانتخبوا الأسقف قسطنطين ضد البابا غير الشرعي. وحين تمكن البابا اسطيفان من المنصب بعد حرب همجية، ألبس قسطنطين ثيابا نسائية وربط بأرجله أثقالا، وأجلسه على الحصان وتجول به في المدينة، ثم ألقى به في السجن. وكذلك فعل باسكال الأول مع أعدائه، رغم أنه يعد قديسا من بين الباباوات، فقد فقأ عيني عدويه قبل قتلهما. وحين رفعت الشكوى إلى الملك شارليمان أنكر عليه فعله هذا، ولكن لم يسمح لممثل الملك أن يفحص القضية، الأمر الذي يدل على ارتكابه هذه الجريمة. يعد البابا جريجوري الخامس أيضا من الباباوات الصالحين، فقد ثار الناس عليه أيضا، ونفي من روما لمدة من الزمن، وانتخبت مجموعة من الرومان جون السادس عشر. ولكن جريجوري الخامس تغلب عليهم بعون الجيوش الملكية، ثم أمر بقطع أنف جون وأذنيه ولسانه، وفقأ عينيه وأجلس على ظهر الحمار وتجول به في المدينة. والحروب التي حدثت بين أربنا السادس وعدوه البابا كليمنت السابع تشبه الحروب الهمجية بين الملكين الدنيويين اللذين لا يؤمنان بالله والآخرة. فقد قتل فيها الرجال والنساء والأطفال، وقطعت أعضاؤهم، ونهبت أموال الناس، واعتدي على النساء بجميع أشكال التعدي. وكذلك قتل بينيدكت السادس عشر مخنوقا على أيدي مؤيدي جون الثالث، وكثير من المؤرخين يعتبرون بونيفاس السابع مشاركا في قتل البابا جون السابع، إلى جانب قتله بينيدكت السادس. وحين هجم أعضاء الحزب الألماني بعد أن قتل بينيدكت نائبه، والذي كان آنذاك الكاردينال بونيفيزيو، أخذ جزءا كبيرا من الخزانة البابوية وفر به إلى القسطنطينية. يقول عنه مؤرخ معاصر له: كان عفريتا وحشيا وأسبق الناس إلى الرذائل. وسيطر سيرجيوس الثالث أيضا على البابوية بقوة السيف، وسجن بونيفاس الثامن البابا سلستائن الخامس في مكان ضيق إلى أن مات، وكان قد أجبره على الاستقالة من البابوية، وقتله خوفا من رجوعه مرة ثانية. عندما نرى الكثير من الباباوات منغمسين في الظلم والقسوة، ندرك سبب تأييد الكنيسة لظاهرة الرق والعبودية، والنظام الإقطاعي والظلم باسم الحسبة. كما أننا ندرك لماذا لم يؤيد لوثر الفلاحين المضطهدين ضد الأمراء الظالمين، وندرك أيضا عوامل معاونة الكنيسة الروسية الأرثوذكسية للملوك، بدلا من تأييدها للشعب المقهور المضطهد. يسجل التاريخ عددا كبيرا من الباباوات الذين قضوا حياتهم منهمكين بالفواحش والرذائل، أو أنهم غضوا النظر عن مغامرات الكرادلة والأعوان الكبار الجنسية، وفي بعض الأحيان قاموا بالإشراف عليها. تسلم دائرة المعارف الكاثوليكية بأن البابا جون العاشر تمكن من هذا المنصب بعون العائلة القوية، ولكن الدائرة تنكر وجود علاقة بين البابا وإحدى نساء هذه العائلة وهي ثيودورا. إلا أن الباحثين المعاصرين
يخبرون بوجود علاقة جنسية لجون العاشر مع هذه المرأة، وذلك منذ كونه الأسقف الأعظم، فهذه هي المرأة التي أوصلته إلى هذا المنصب. ولم يقدم مؤلف دائرة المعارف الكاثوليكية أي أدلة ترد شهادة المعاصرين، بل إنهم اكتفوا بالعبارة التالية: القياس لا يقبل هذا. وكذلك تسلم هذه الدائرة بأن جون 11 ولد نتيجة للعلاقات بين سيرجيوس الثالث وبين امرأة عاهرة اسمها مروزيا. وبعد أن تسلم الدائرة بهذا تقول معلقة: ولكن هذا الأمر قابل للمناقشة. فالدائرة المذكورة هذه تعترف بأن جون 11 ولد من المرأة العاهرة، ولكنها ترى من الإمكان أن يكون من الزوج الأول لهذه المرأة. فعلى أي حال، إذا كان المؤرخون المعاصرون يتهمونه تهمة صريحة، فإنه لا يمكن ردها بالعبارات الضعيفة، مثل يمكن أو قابل للمناقشة. والحقيقة أن فترة القرن العاشر هي فترة تغلبت فيها فئة من النساء العاهرات التي كن من أسر لها باع طويل ونفوذ قوي في تسيير الأمور. وقد سمى المؤرخون المسيحيون سيطرة هؤلاء النساء سلطة الفاجرات، وكانت أبرزهن مروزيا وأمها ثيودورا. كانت مروزيا عشيقة للبابا سيرجيوس المسيطر، وأما أمها ثيودورا فقد كانت لها علاقة مع الأسقف راون الجذاب. وعندما انتهت عصور سيرجيوس الوجيزة، حاولت ثيودورا مع زوجها تمكين الأسقف راون من البابوية باسم البابا جون العاشر. ثم في سنة 921 سعت مروزيا لابنها من البابا سيرجيوس الثالث، ونجحت في نيل منصب له باسم جون 11. كما كان لمروزيا دور كبير في سيطرة حبيبها البابا سيرجيوس الثالث على السلطة البابوية. ثم قتلت هذه المرأة زوجها، وزوجها ابنها البابا من أحد أمراء فرنسا، حيث قتل هو الآخر زوجته الأولى. ولكن ابن زوج مروزيا القتيل ثار على سلطة الأم القاتلة العاهرة فقتلت، وبهذا انتهى عصر حكومة الفاجرات. ولم تنتهي الأعمال اللا أخلاقية من حياة الباباوات بنهاية سلطة الفاجرات، فبعد أن تغلب البيرك على روما والبابوية، بدأ يخطط ليجعل ابنه البابا، ونجح في تنفيذ هذه الخطة، حيث نال ابنه هذا المنصب باسم البابا جون 12، وكان عمره آنذاك 18 عاما، وكان يعرف بالبابا الولد. ففي عصره الذي امتد إلى 9 سنوات تقريبا، ارتكب هذا البابا جميع أشكال الجرائم التي وجدت في ذلك الزمن. يقول المؤرخون إن الجرائم التي ارتكبت في قصر هذا البابا لم ترتكب حتى في قصور الملوك الرومان المشركين القدماء، فمن الكذب والافتراء إلى القتل وسفك الدماء والقسوة، وإهانة الشعائر المقدسة، وشرب الخمر والمقامرة، وتعذيب المخالفين، والزنا ومضاجعة المحارم. فقد كان هذا البابا حسب كلمات أحد الكتاب القدماء عفريت الفواحش جالسا في سرير البابا. فكانت أعمال جون 12 سيئة وصريحة، لدرجة أن دائرة المعارف الكاثوليكية لم تستطع أن تنكرها، فهي تقول دون أن تخوض في التفاصيل: هناك شواهد محايدة كافية تثبت أنه لم يكن مستحقا لهذا المنصب، رغم أن البابا ينتخب بهدي إلهي حسب العقيدة المسيحية. وعندما وصلت الشكاوى الكثيرة عن أعمال جون 12 إلى الملك الألماني أوتو الأول، كون مجمعا أعلى للبحث في هذه الشكاوى، وثبت من الفحص أن كثيرا من التهم صحيحة، ولم يدافع البابا عن نفسه، فعزل عن المنصب. وعلى أي حال، خرج جون من روما، وعقب رجوع الملك من الروم عاد مرة أخرى ووزع أموالا هائلة على مؤيديه ومخالفيه، واشترى أصواتهم، ففاز بمنصب البابا مرة ثانية. وقضى جون الأسابيع الأولى من عودته في قطع أنوف الأعداء وألسنتهم، ثم انغمس في حياة الفسق والفجور مثل عصره السابق، ولكنه بعد 3 أشهر فقط مات في ظروف مخزية. ولم يوضح كتاب المسيحيين المخلصين تلك الظروف التي مات فيها،
رغم أن التاريخ يخبرنا بأن هذا البابا كان يتمتع بامرأة متزوجة في مكان مظلم في روما، حيث علم بذلك زوجها فقتله. ورغم أن سجل أعمال الباباوات الذين جاءوا بعده ينم أيضا عن انغماسهم البالغ في الرذائل، إلا أن بينيدكت التاسع يعد أسبقهم فسقا. يقول أحد الباباوات المتأخرين وهو فيكتور الثاني شاهدا على أخلاق بينيدكت السيئة: كانت مخيفة جدا وإنني أرتعش بمجرد ذكرها. ومن المفاسد التي ذكرها فيكتور وسجلها المؤرخون المعاصرون الزنا والقتل والفساد، ويذكر بعضهم أن هذا البابا كان يرغب في اللواط أيضا. وعلى أي حال، فقد تحمل مركز العالم المسيحي هذا البابا لمدة 13 سنة كاملة. ويعتبر بونيفاس الثامن أيضا من سلسلة الباباوات الفسقة البارزين، فهو بالإضافة إلى انغماسه في المفاسد وفر الفرص العديدة لزملائه وكرادلته أيضا. وحين أجريت المحاكمة في عصر خليفته كليمنت الخامس على جثة بونيفاس الثامن، شهد كبار الأساقفة على أنه كان يستخف بعملية الزنا قائلا: لا يزيد ضرره على أكثر من أن تدلك يديك. ويعد الإسكندر السادس أيضا من البارزين في المفاسد والرذائل، فقد كان هذا البابا يعرف ببرجي الكاردينال قبل تمكنه من منصب البابوية، وكثرت فواحشه في أيام البابا بالا الثاني، لدرجة أن البابا بالا عاتبه بنفسه على ذلك، ولكن تركه دون عقاب. فظل بورجيا طول حياته منهمكا في الرذائل، وبقي عبدا لشهواته حتى أيامه الأخيرة. وفي أيام كان على منصب الكرادلة، ولدت له إحدى عشيقاته المعروفة 4 أولاد، كما كان له أولاد آخرون من النساء الأخريات. فقد حصل على جميع مناصبه بشكل انتهازي، وجعل جميع أولاده شرعيين، ووفر لهم الإقطاعيات والمناصب الأميرية والمنافع الكنسية الأخرى. وأصدر البابا سكتس الرابع المتعاطف مع الإسكندر السادس وقت منحه منصبا كنسيا لأحد أبنائه وهو سيزر بورجيا، فأصدر في هذا الوقت أمرا يقضي بأن سيزر لا يمنع من التمكن من المناصب الكنسية، وذلك لأنه ابن الكاردينال وأمه امرأة متزوجة. والحقيقة إن هؤلاء الكرادلة والباباوات متساوين تقريبا في الانغماس في الفواحش والرذائل، ولذلك يقول الدكتور باستور متحدثا عن أحوال أحد الكرادلة: لم يكن يبالي مثل زملائه، بما حلف به بأنه سيبقى أعزبا، أي أن أغلبية الكرادلة كانوا فسقة ولم يلتزموا بحياة العزوبية التي أقسموا على أن يعيشوها. وكان الباباوات يغضون النظر عن رذائلهم، كما أنهم كانوا يشرفون عليها ويشاركونهم فيها أيضا. فعندما تمكن بورجيا الكاردينال من الباباوية وصار البابا الإسكندر السادس، اشتدت فواحشه وشهواته. يقول المؤرخون المعاصرون: انعقدت مجالس الطرف غير العادية في الفاتيكان خلال بابويته، ولا يمكن وصف هذه المجالس غير العادية وصفا مفصلا، فهي تبدو وكأنها أحلام. وقد قام المؤلفون المسيحيون بنقل أحوال هذه المجالس وروايتها عن المعاصرين الذين شهدوها واشتركوا فيها. فكتب بيركارد وهو أحد معاصري الإسكندر في مذكراته الشخصية أحوال أحد المجالس: بعد الأكل والشرب رقصت النساء العاريات، وفي نهاية المجلس وزع البابا وابنته الفاسقة بأيديهما المباركة الجوائز على موظفي الفاتيكان الذين دأبوا على مضاجعة العاهرات مرات كثيرة. وكان لابنة البابا الفاسقة أصدقاء وأزواج كثيرون، وأبرزهم كان أخاها الشقيق سيزر بورجيا. وقصص حب الأخ والأخت وعلاقتهما الجنسية كانت شائعة على ألسنة الناس، وأما البابا نفسه فقد كان مولعا بحب زوجة ابن عمه، كما أنه كان مولعا بقراءة رسائل ابنه سيزار التي سجل فيها تفاصيل مغامراته الجنسية. والمؤرخ الكاثوليكي الدكتور باستور يكرر ذكر موت الشعور الأخلاقي والشهوانية الشديدة والجرائم القبيحة لدى الإسكندر، وتشهد دائرة المعارف الكاثوليكية أيضا على حياته المترفة.
وكان أنوسنت الثامن قد أنجب ولدين غير شرعيين قبل أن يتولى البابوية، فحين تولى منصب البابوية كان شيخا كبير السن ولم يكن يقدر على الفواحش، ولكنه أطلق سراح أولاده وكرادلته للفسق والفجور. وكان أحد أولاده يتميز بالتعهر بالإضافة إلى المقامرة، فالمرأة التي تعجبه لم تكن تسلم من يديه، فكان خدامه يقتحمون بيتها باسم ابن البابا. وكان أنوسنت السادس يعلم أعمال الكاردين البورجيا المذكورة القبيحة، كما أنه كان على علم بأن الكرادلة الآخرين منغمسون في أعمال الفسق، وهو بالإضافة إلى ذلك يرتكب اللواط. ونتج عن إشراف البابا على هذا الكاردينال وتشجيعه له أنه أصبح البابا جوليوس الثاني، وهو يعد واحدا من الباباوات العظماء. وكان من المتوقع بعد بداية حركة الإصلاح الديني أن يحاول الكرادلة والباباوات إصلاح أخلاقهم وأعمالهم، لأن هذه الحركة كانت رد فعل لفواحشهم وفسقهم. ولكن البابا بالا الثالث الذي عاصر لوثار عندما كان كاردينالا أنجب 4 أولاد غير شرعيين، غير أنه تمكن من منصب الكاردينال عن طريق علاقات أخته بالبابا الإسكندر السادس. وقد اعترفت دائرة المعارف البريطانية بهذه العلاقات في طبعاتها القديمة، ولكن حذف ذكرها في طبعاته الجديدة. وزعماء المسيحية من القرن السابع عشر لم يصلوا إلى المستوى الخلقي المنشود، وأما الباباوات وكبار زعماء المسيحية الآخرون الذين جاءوا بعد هذا العصر، فإن أحوالهم وأعمالهم لم تظهر بكل تفاصيلها، ولكن يمكننا أن نقول إنها لن تكون مختلفة في معظم الأحيان عن أحوال السابقين.